صورتوش لكم، ولكن تلاقينا مع الصباح، مشينا للكوميساريه اللي كاينه هنايا. فين هي؟ ديال غاندي. ديال اقرب غاندي. وحده. ديال اقرب وحده لدوجه. مشينا للكوميساريه ديال غاندي. صافي، عطينا داكشي اللي الاقوال ديالنا وداكشي كامل. من بعد انا غادي ندوز عاوتاني للكوميساريه اللي حدايا، لحقاش هادشي طرا لينا بجوجنا، هادشي علاش مشينا بجوجنا، ودابا غادي نعاودو نمشيو حيت كل واحد للكوميسارية. داكشي غنمشيو بجوج باش كل مترابط. وحده تعطي داكشي ديالها. لحقاش ماشي انا طرا لي هادشي بوحدي، لحقاش انا فاش جا طرا لي هادشي ما ديت ما جبت، ولكن فاش شفت نفس الوحدة بقات عندي من جوج عاد رديت البال، بقيت تنقول هاد البنت هادي فاش جبت حاطه في story تخلعت، تنقول هذه هي اللي كانت عندي. بزاف. هذه هي اللي كانت عندي انا في ال resto من 2:30 لديك 9 قل شي حاجه، عاد مشات وهي ما تتمشاش، وبقيت نهار كامل قدرت ما تدخل للطواليت لا حتى شي حاجه، زعما صعيبه. وواحد والبارح راه بقيت في الليل، راه الليل كامل وانا داخله في الكاميرا تنشوف هذه الكاميرا ديال هاد الجهة ولا الجهة وهاد الجهة وهاد الجهه. L'addition فاش تحطات ليها الصورات او صورات عاوتاني الكوانات ديال ال resto كامله. بقات كتشد التليفون كتهضر وداك الشيء كدير بحال هكا التليفون، شاده لا، التليفون ديالها بحال هكا. تدير بحال هكاك. هكاك. وفاش ما صورات تخليش فوق l'addition الطبلة. وفاش صورات l'addition عاوتاني بقات تكتب موراها نيشان message، ومن موراها بقات تصور الكوانات اللي عندي واحد الكوانه انا ما عندولاش تصور، زعما غير لا، قنت. صورات القنت ديال الكاميرا، حيت تما فين كانت صورات بقات تصور. دارت بحال قنات بزاف. دارت بحال هكا شويه، صورات l'addition بحال هكا شويه، صيفطاتها، بقات كتهضر هكا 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 شويه، كدير التليفون كديرو في ال sac فاش ديالها. تسالي حنايا، فاش تكوني جالسة في قهوة ولا في شي بلاصه، التليفون كذا كان اخر تحطيه حداك وتاكلي، هي لا، تديرها. هي داك الشاكوش ما عرفتش عندها فيه. الشاكوش اقسم كاملين. النهار اللي فات الباب في الباب الاخر، قلت لهم حتى شي واحد ما يدخل عندي، لحقاش تخلعت بزاف. البارح وصلت الصباح، مشات الظلمة وجات الصباح وانا باقا جالسة في التيغاس ديال الجرد ديالي، ما قدرش يديني النعاس، تنقول الله يستر. وفاش كنت عاوتاني داخله الدار نقدر نلقاها واقفة لي قدام الباب، مرضت بزاف. غادي نشوف اما غادي ندي شهد اليوم، ولكن انا فاش فقت مع الصباح عرفت البارح والله الا قسما بالله حوايج شهد تجمعوا، اليوم راه محطوطة الباليزه ديال شهد باش نمشي نديها، ولكن تفكرت بلي عندي واحد العراضه وصافي. انا غنمشي دابا للدار، يجيو عندي الناس، هادشي اللي كاين ونشوفوا. انا غادي نبقى، انا الا كان كلشي غنقول لكم، الا كان شي جديد، لحقاش هادشي راه هادشي خطر، هادشي راه ماشي شي حاجة مدابزه ولا شي حاجة تعرفات بقات تسناني ديك المدة طويله. كاين وحده في دارها ساكنة في الزناقي، انا تنجي تنقول لها اليوم قسما بالله، اليوم قسما بالله ديما تنجي عندها. جات نيشان. انا اليوم قسما بالله قلت لها صيفطي localisation ديالك حقاش ندوخ، وجات نيشان لقات الضو في الزناقي وكلشي. انا اللي في الزنقة تندير Waze. قالت لي دور باش نمشي لل resto. حطني في ديك البلاصه، قالت لي ديك البلاصة هي اللي امنه للبوليس، قالت لي انا واقفة هنا، انا مقطوع بيا الحبل حيت هاد البلاصة هي اللي مامنه. علاش ما جلستيش هنا وما جلستيش هنا وما جلستيش حدا الشجرة من انت خايفة على راسك؟ وحتى البنت اللي كانت واقفة قدام الدار ديالها، المهم كانت هي واقفة قدام بزاف ديال تبقى هكا، البنت شكات فيها وتخلعات وعيطت على البوليس، هي فين وقفوا عليها الماطر، فهمتوني؟ وهذه بنت غير صيفطات لدوجا message، قلت لها راه شطرا لي وشطرا لي وشطرا لي، ما معروفة لا والو هاد البنت هادي. المهم دوجا لقاو باب ثاني. المهم باش ما كان ردي عليا شنو كاين. يلا بسلام. يلا. bye. يلا سير. المهم تعالى نتلاقى معكم حتى نوصل للدار، يلا صافي. البنات شوفوا، اول حاجة انا غادي نسد هذا الموضوع هذا نهائيا. شنو ما طرا، البنات يهضروا بلاصتي. صافي دابا ماشي الموضوع، زعما ما بقيتش غير انا نقدر نوصلوا لكم ولا صاحبتي اللي طرا لنا هذا الشيء. دابا الموضوع اللي تيخرج وصل لصاحبتي، عاوتاني الياسمين، بزاف ديال الناس. واحد الحاجة اخرى، انا دابا دخلت الفيسبوك، ولا انا ما قلت لكم ما عنديش les pages، ما داخلاش ليهم، ما تنعرفش لي كاع بزاف، ودخلت غير من تليفون صاحبتي، لقيت بزاف ديال les posts تحطوا في les groupes وداكشي كامل. تيهضروا على قبل. كاين البنات اللي تيقولوا بلا هادشي خطير وهذا، كاين اللي تيقول بلا هادشي زعما كذوب، كاين اللي تيقول بلا هذا راه ال buzz صيف. شنو غنستافدوا من هاد ال buzz هذا؟ شنو زعما لا شنو زعما علاش انا ما عنديش مع ال buzz، ولكن شكرا بزاف للبنات اللي تيقولوا بلا دوجا ما تقدرش دير شي حاجة بحال هكا وعندها نيشان. لحقاش راه انا شنو قلت لكم قبيله؟ قلت لكم هادشي ما حملش نهضر فيه، لحقاش دار هكا بزاف. شوفوا دابا انا الحاجة اللي غادي نقدر نقول، حنا بصح تخلعنا، باش ما نكذبوش، تستريسينا بزاف. هاد اليومين هادي الحياة ديالنا شوية ما كانتش هي هذيك. مشينا اليوم للامن لحقاش باش نتحماو، ودابا تنقولوا بلا صافي حطينا داكشي اللي عندنا عند الامن، ضروري ما غاديش طرا لنا شي حاجه، بحال درنا الثقة ديالنا في الامن ديالنا وصافي، هادشي اللي كاين. حاجة وحده اخرى، كون ما طلعناش وهضرنا كانوا بزاف ديال الناس غادي تدوز عليهم وبزاف ديال الحوايج وما كانوش غيطرا هادشي اللي طرا هاد العشية هادي، اللي اي واحد مشات عنده قالت له داكشي اللي قالت لنا، كل واحد تقول له قصة في شكل، قا راسو قا بالله هو اصلا في راسو وعايق بها وهي ما عارفاش بالله هو عارفه. بزاف ديال الناس قبل منا مشات عندهم واستغلت الطيبوبه ديالهم وعاقوا بلا دس عليهم وحده، راه استغلاتهم، راه ماشي غير داروا فيها الخير هكاك، راه كذبات عليهم وعلم الله شنو. واش انا جاية عندي ب sac، داك ال sachet ديال مرجان، وهي كانوا عندها les valises كبار، فين مشاو بعد دوك les valises؟ فين باقيين محطوطين؟ ما شوفوا، انا غادي نقول لكم واحد الحاجه، لحقاش ما نقدر ما رضاهاش على راسي. انا ماشي ديال ال buzz، انا ما محتاجاش. شنو غادي يزيدني هاد ال buzz ولا شنو غينقصني؟ اقسم بالله دابا انا جالسة مع البنات صحاباتي وزعما عايشه حياتي، ماشي موقفه حياتي على قبل هذا الموضوع هذا، حقاش هذا الموضوع هذا ما عنده ما يزيدني ولا ما غاديش ينقصني. وشنو قلت لكم قبيلة نوره؟ قلت لك انا ما تنحمش بحال كتعجبني نبقى غادا جنب الحيط. اصلا ما كاينش مع البوليس وما كاينش les histoires مع البوليس. هادشي صعيب، الحاجة اللي فيها الخطر. واش السيدة كانت عندي انا من 2:30 حتى 8:45 شويه، مشات عند صاحبتي مع الليل، مع الوحدة ديال الليل لدارها. انا بعدا عندي قهوه، نقولوا عندي ال resto، مشات جات عندي بلاصة مكان عام، صاحبتي في دارها ما بين زناقي. كي درتي عرفتي انت دار صاحبتي ومشيتي مقصده نيشان حتى 1:30 الليل عاد مشيتي عندها، وتا تقولي ال sécurité لا بغيت نهضر معاها؟ فاش عيط لها ال sécurité لصاحبتي ما بغاش تنزل، قالت له انا بعدا ما كايناش في الدار. قالت لها نتسناك. قالت لها انا راه كنت في l'hôtel شويه، انا بدت حدا الجامع. شوفوا، بغيت نقول لكم واحد الحاجه، انا قبيلة تشطنت، ولكن صراحة حاولت بلا ما نقولها ولكن غادي نقولها. قبيلة واحد ال cliente ديالي، من نهار اللي حليت ال resto هي دائما عندها ولاده، دائما تجي تاخذ الغدا من عندي، ديما ديما يوميا تاخذ l'emporter، تجي تهزو وتتمشي. قبيلة تصيفط لي بزاف في الانستغرام، تتصوني تتصوني تتصوني، وانا عندي النمرة ديالها، عيطت ليها قلت ليها زعما شنو كاين؟ صحبت لي بلا الدراري. انا تنقول دابا انا تنقول بلا عندي العراضه وهذا الموضوع وداك الشيء كامل، صافي انا نعيط ليها، قلت واقيلا الدراري يكونوا غلطوا لها شي حاجة في l'emporter ولا شي حاجه، وهي تقول لي بلا راه شوفي هذيك السيدة راني شفتها، راه هازه ال sachet ديال مرجان وواقفه، وقفت حدا الزاج وهضرات معاها، وغير هذيك السيدة ال cliente ديالي هي اللي طلعت الزاج. المهم هذه غير باش نقولها لكم في بالكم. انا اخر حاجة راه السيدة راه تتمشى، راه ماشي جالسة في الكرسي. المهم هذه اخر الحاجة اللي خصكم تعرفوها وردوا البال عافاكم بزاف، ما تحلوش بي. شوفوا وقال.